Mary, I know what I'm gonna do tomorrow and the next day and next year and the year after that. I'm shaking the dust of this crummy little town off my feet and I'm gonna see the world. Empty faces all around me. They just fade in the blue. And I can still shake the feeling that I'm lonely with you. أنا كيف أبغى أبدأ؟ السلام عليكم. اليوم الحلقة الأخيرة من قصتي وأنا ما زلت في السعودية، والسيتنج عندي اليوم podcast setting because I'm warming up for some podcast episodes. So we'll see. وهذه القصة إن شاء الله اليوم على قصة الابتعاث وكيف ضبطت وضعي وخرجت برا البلد. طبعا القصة تبدأ بالفيزياء. أنا في المرحلة الثانوية كان عندي مدرس في مكة، مدرس فيزيائي محنك، وهذا المدرس كان مجنون شوية بس in a good way. طبعا هذاك المدرس كان العامل الأساسي في انجذابي للفيزياء. وأنا عمري 17 دخلت مكتبة ولقيت كتاب، طبعا ما سمعت فيه قبل كذا، ولكن الكتاب عنوانه جذبني. عنوان الكتاب كان موجز في تاريخ الزمان، وكان الكتاب هذا لعالم الفيزياء الفلكي ستيفن هوكينج المشهور. الكتاب كان معقد جدا. الكتاب كان عن الثقوب السوداء ونظرية هوكينج الغير مثبتة إلى الآن، وهي نظرية إشعاع هوكينج. النظرية تتكلم عن موت الثقوب السوداء، وهل الثقوب السوداء تتبخر ولا تتبخر. حلقة جاية في قسم الفيزياء إن شاء الله. بس anyway، طبعا تحمست أنا واشتريت كتاب وقلت حقرأ الكتاب هذا وحدركه من أول لآخره. قرأت الكتاب وفهمت ولا حاجة except one thing، يعني إنه في شيء اسمه ثقوب سوداء، والثقوب السوداء هذه ممكن تموت. ولكن الكتاب كان ممتع لأنه كان يتكلم عن أشياء عجيبة، الزمان والسفر عبر الزمان وثقوب سوداء وموت النجوم. فأنا بعد هذا الكتاب آمنت إنه أنا لازم أتخصص فيزياء، وخاصة فيزياء فلك. في 2008 بعد تخرجي انضممت لبرنامج ابتعاث، وكانت الوجهة إلى أمريكا. تم قبولي في جامعة أوهايو ستيت في ولاية أوهايو في أمريكا في تخصص أسترونومي أو فلك. الجامعة كانت في مدينة كولومبوس أوهايو. أبغاكم في هذه الحلقة تذكروا معايا الأسماء المدن، إنه إحنا حنرجع لها في آخر الحلقة. كنت المفروض أروح مدينة كولومبوس أوهايو. طبعا بدأت مرحلة الفيزا والسفارة الأمريكية. السفارة الأمريكية كانت لي بالمرصاد في مواضيع الفيزا، فكنت أنا المفروض أقدم في جدة في 2008 على الفيزا الأمريكية. وتعرف الفيزا الأمريكية يحتاج تروح مقابلة ويطلعوه في عينك وهل أنت إرهابي ما أنك إرهابي والكلام هذا. لكن السفارة في جدة كانت مقفلة، لأنه قبل 4 سنين من 2008 أو من تخرجي كان في عملية إرهابية في السفارة الأمريكية في جدة. The terrorists take down the American flag in front of the consulate. Over the next 43 minutes, out of sight of the cameras, they will be unchallenged as they take 4 U.S. employees and a local guard hostage, all of whom will be killed. فبسبب هذا العمل الإرهابي كانت القنصلية الأمريكية في جدة مقفلة للزيارات أو للفيز والمقابلات. فأنا اضطريت إني أطلع الرياض وأسوي المقابلة حقي في السفارة الأمريكية. طبعا القبول أخذ ما يقارب 4 إلى 5 شهور عشان يجيني من الجامعة. وحاليا أنا بعد 4 أو 5 شهور من الانتظار بعد تخرجي أنا رحت على الرياض وقدمت على المقابلة ودخلت، ودوني المقابلة المنرفزة. بعد المقابلة رجع جدة، مسكت باص 12 ساعة خط إلى جدة وطلعت. أنا طلعت لطعة تقريبا 6 إلى 7 شهور. 6 إلى 7 شهور مستني يعني الرد من السفارة الأمريكية، هل قبول رفض، يعني إيش الموضوع. بعد 7 شهور من الضغط النفسي جاء الرفض من السفارة الأمريكية. لكن بعد هذيك المحاولة السفارة الأمريكية أو القنصلية الأمريكية في جدة فتحت. فأنا قررت إني أقدم مرة ثانية بجامعة ثانية، لأنه خلاص حق القبول انتهى. جامعة ثانية جابت لي قبول وقررت إني أقدم في جدة، وطلعت أبو 5 شهور وجاني الرفض. طبعا أنا الوقت يعدي دحين إنه إيش أسوي. ففي نفس البعثة جاني قبول على كندا، فأنا تحمست ورحت وجبت أوراق من كندا، جبت قبولي من كندا، وجاء قبولي في جامعة في مدينة فانكوفر في كندا. طبعا كالعادة الأوراق أخذت وقت، كم 4-5 شهور.
وبعدين قدمت على السفاره الكنديه، والسفاره الكنديه ما كان فيها مقابله، كانت السفاره الكنديه بس ترسل اوراقك الى السفاره وتستنى. فاستنيت واستنيت واستنيت، ولكن بعد 7 شهور جاني الرد بالرفض. انا مخي انخبص، انجز يا سالم انجز، يعني الوقت قاعد يعدي و I'm getting older kind of thing. بعد الرفض الثالث اللي جاني من كندا، 2 من امريكا وواحد من كندا، قررت اني اقدم على بريطانيا. وكان عندي صديق في بريطانيا، احد اصحاب الثانويه اللي كانوا معايا، وقدم لي على جامعه في مانشستر. هو كان ساكن في مانشستر وما قصر وجاب لي القبول في جامعه في مانشستر. انا تحمست وقلت خلاص بريطانيا هي بريطانيا بريطانيا بريطانيا، وقدمت على السفاره البريطانيه طبعا عن طريق مكتب. فطلعت المكتب وديت اوراقي وكل شيء، وقدمنا على الفيزا البريطانيه وطلعت تقريبا 5 شهور. واخيرا جاني الرد، وجاني الرد رفض مره ثانيه. بريطانيا لا، كندا لا، امريكا لا. طبعا انا حاليا تقريبا ما يقارب السنتين في البيت بعد تخرج، فابويا بدا ينشغل انه يا ولدي غير تخصصك، ليش ما تدخل محاسبه؟ وانا راسي يابس، يا فيزياء يا ماني دارس، ابغى فيزياء فلك، ابغى فيزياء فلك. بس طب انا فين اروح؟ انا رفضت لما قربت افقد الامل. بعدها بفتره جاني خبر ليش ما تطلع ماليزيا. طبعا انا ما قد سمعت في الدوله هذه قبل كذا، وما كنت اعرف ايش هي ماليزيا الا من برنامج خواطر. فقبلت اني اطلع ماليزيا، خلاص ابغى انجز، ابغى امشي، ابغى اطلع ماليزيا، بس بشرط اني اتخصص فيزياء. وجاني القبول بعد كم شهر بسهاله، يعني كانت موضوع ماليزيا موضوع سلس جدا. جاني قبول فيزياء وقدمت على الفيزا، لكن قالوا لي انت ما يحتاج فيزا، انه يمديك تطلع ماليزيا بدون فيزا كسايح، وبعدين تغير الفيزا الى طالب. وفي شهر 6 2010 اخيرا انا حطت رجلي اول خطوه في ماليزيا. وهذيك الخطوه كانت الخطوه اللي غيرت حياتي جذريا. انا ما كنت اتصور التغيير اللي صار لي في ماليزيا والاتساع اللي حدث لحكايتي او الخبراتي في ماليزيا. كثير من العرب اللي قابلتهم في ماليزيا كانوا ما يحبون موضوع ماليزيا، انه ماليزيا يا اخي مشكله وعالم ما ادري كيف وما تنفع البلد هذه. لكن انا عشت افضل حياتي في ماليزيا طبعا الى الان، انه الحكايه مستمره. التجربه الماليزيه كانت هديه اهديت لي من مسير الكون هذا، لانه بدون التجربة الماليزية أنا ما كنت أتصور إني حكون في المكان وفي اللحظة اللي أنا فيها الآن. نجي لمربط الفرس حق هذه الحلقة. بعد رحلة الماليزية أنا جاني قبول في أمريكا، وجاني قبول في جامعة ويسترن ميشيغان يونيفرسيتي اللي هي جامعة ميشيغان الغربية. وأنا هذه المدينة اللي كنت فيها في جامعة أمريكا كانت على بعد ساعات من المدينة اللي أنا كان المفروض أروحها بعد تخرجي من الثانوية، على بعد ساعات بالسيارة طبعا. وبعد المرحلة الأمريكية أنا نقلت إلى كندا، والآن أنا محدثكم سالم عايش في مدينة فانكوفر، نفس المدينة اللي كنت المفروض أجيها وأدرس فيها في 2009. أنا ساكن على بعد ربع ساعة من الجامعة اللي كنت المفروض أدرس فيها قبل 12 سنة. أنا سافرت وبدون تخطيط، ما كان في عندي أي تخطيط، مجرد مشي وسعي في الدنيا. و I came back a full circle. كل المدن اللي أنا كنت أبغى أروحها الدنيا دارت وجابتني لها. كيف؟ ما أدري. أنا من تجربتي هذه في السفر حول الدول، وهذا التجربة الغريبة إنه الكون قاعد يجيبك إلى أماكن أنت كنت المفروض تجيها قبل 10 سنين. أنا آمنت إنه الكون دوائر والحياة دوائر، وهذا الدوائر لها أقطار، وأقطار الدوائر هذه تحسب بالسنين. يعني دائرتي أنا مو بس وصلتني لكل هذه الدول اللي كنت المفروض أروحها قبل 12 سنة، بل زادت على ذلك أعظم رحلة في تاريخ زماني، الرحلة الماليزية. أنا في ماليزيا خرجت من دائرة ضيقة بين أهلي وناسي إلى دائرة أوسع وما زالت تتسع، مشابهة جدا للدائرة الكونية يعني في الفيزياء. يعني الكون بدأ بالانفجار العظيم قبل 13 مليار سنة، وفي رحلتي الانفجار العظيم كان المرحلة الماليزية. كانت مرحلة انبثاق
لي بالنسبة لشخصيتي وهو I am as a person يعني. والكون ما زال يتسع ورحلتي ما زالت في اتساع. في مثل انجليزي يقول as above so below. مثل ما يحصل في العالم العلوي يحدث في العالم السفلي اللي هو عالمنا. هذه العوالم متوازية. هذا الاتساع في رحلتي أوضح ما يكون يعني في الخريطة اللي حتشوفوها قدامكم، وهي خريطة الدول اللي أنا عندي أصدقاء مقربين منها. معظم الناس اللي تعرفت عليهم من هذه الدول اللي باينة أمامكم في الخريطة تعرفت عليهم في ماليزيا. عشان كذا أبغى أكون عندي بودكاست. أنا أبغى أجيب أصحابي على البودكاست. I wanna Joe Rogan this shit. يعني أشخاص قابلوا بيل جيتس، وأشخاص شغالين في الأمم المتحدة، وأشخاص من أصدقائي دبلوماسيين حاليا لدولهم. فحتكون محادثة طعمة شوية. مربط الفرس، تذكر أن الكون عبارة عن دواير، وهذا الدواير أقطارها السنين. فتح عيونك وخليك منتبه، لأنه في أحداث تصير على هذا المسرح لكن إحنا ننساها لأنه تأخذ سنين. فأنت لو تكون فتح لها you'll see a lot of things happening right in front of you. I know what I'm gonna do tomorrow and the next day and next year and a year after that. I'm shaking the dust of this crummy little town off my feet and I'm gonna see the world. Voices all around me, they just fade in the blue. And I can still shake the feeling that